إلهي وسيدي، يا من قلوب عبادك في قبضتك مصونة، ومفاتح أرزاقنا في يديك مضمونة، يا كاشف الكروب ويا مسخر القلوب، نتوجه إلى وجهك الكريم ونستشفع عندك برحمتك يا رحيم. اللهم وسع علينا من عطائك إذا طلبنا، وارزقنا الاكتفاء والأمان إذا أحببنا، واشف أرواحنا من كل خوف، وقو قلوبنا على كل ضعف، ولا تجعل تعلقنا عبئا على من أحبنا، ولا تجعل قربنا أذى على من اقترب منا، واجعلنا بردا وسلاما يا ملك يا قدوس يا سلام.